اخبار مفرحة من قبل وزارة التربية العراقية. وزارة التربية اعطوكم تصويت على اعطاء ال10 درجات لطلاب الصفوف المنتهية وطلاب الصفوف الغير المنتهية. وزير التربية يقول شوفونا الطلاب هل توافق على اعطاء ال10 درجات او ما توافق. السلام عليكم، وياكم ياقوت الخفاجي. اتمنى من كافة المتابعين يحطون لايك للفيديو وتنضم لقناتنا مال التليجرام على مود يوصل صوتنا الى وزارة التربية العراقية. رابط قناتنا مال التليجرام في اول تعليق مثبت. عاجل الآن نطالب وزارة التربية العراقية بإعطاء ال10 درجات لطلاب الغير المنتهية اللي هم الأول متوسط، ثاني متوسط، رابع إعدادي، والخامس الإعدادي. كذلك نطالب وزارة التربية العراقية بإعطاء 10 درجات لطلاب السادس الابتدائي. سيتم نشر المقابلة. هل توافق على إعطاء ال10 درجات؟ كل اللي عليك حاليا تكتب نعم نوافق، واذا ما توافق اكتب لا نوافق، على مود نشوف او ناخذ عدد المتابعين، كذلك الاشخاص اللي ينضمون لقناتنا مال التليجرام، كذلك الاشخاص اللي يحطون لايك على حسابنا اليوتيوب، كذلك التعليقات راح نرفعها وندسها لكم الى وزارة التربية العراقية. لان عندي شخص انا جاي اتواصل وياه قال لي لازم نجمع اكبر عدد من الطلاب بان يوافقون او غير يوافقون، فحط لنا لايك واكتب تم، ودمتم في امان الله.